يا زيرو مصطنع. بتتريق عليا صح؟ انت فيك. انت منين يا اسطى؟ من 10 انا رمضان. فيك انا فيك يا شيرو. اه فيك. دي الحاجه الوحيده انت اللي اللي انا. فيك. انا فيك. يعني ايه؟ اه اقلع على وشي لا لابسه قدام انما الجماهير. انا عايزه اعترف لكم بشيء. اهو اهو ان في واحد اهو بيقتلنا بمسدس اهو. مت بمسدس فول هاك. ايه يا جدعان ده يا جدعان؟ بمسدس فول هاك. تعالى انا دي. ده بيبص فول على هاك اسم العربية. بمسدس. تعالى بس. ما تصحيش هو كده كده عقل، ده بيجيبنا بالمسدس يا شيرو. انا يا ست انا ما حاجه. ده بيهرق معانا. واد لعيب. ماجيك تخريب. بص انا واخد كفر. انا قلت لكم ايه؟ مش انا قلت لكم كده؟ طب بص على نادي عادل، بص على نادي عادل، خلي عندك اي حرفانه في حياه امك يا ابن الرخيص. ده مش هاك، ده حريف. لا تسب يا اخويا يا شيرو لا تسب. بصوا يا جدعان، بصوا ده الحريف. بصوا والله يا محي كان بودي اجيب لك. بصوا يا جدعان انا مش باين. بصوا انا مش باين. بص انا واخد كفر قدام اهو. انا واخد كفر اهو بص. شيرو مات. والله يا جماعه الهكريه مقتحمين تاني ده واد امه رخيصه فيه. يا شيرو خلاص بقى. خلاص امه مش رخيصه، امه غاليه. اتفرجوا يا جدعان. ده غير اللي هو انا منوك ناديه بالمسدس من 300 متر. بص يا اسطى انا مش باين. ايه انا باين. انا مش باين. ده حاجه اسمها تخريب.